المحترمين من الفريق الحركي. تفضلي السيدة النائبة. شكرا السيدة الرئيسة. عن مستجدات إصلاح أنظمة التقاعد أسائلكم. جواب السيدة الوزيرة. شكرا السيدة النائبة المحترمة. كنت نتمنى فعلا أن نناقش اليوم مضمون نقولوا واحد إصلاح التقاعد أو عرض الحكومة لقد وماشي غير منهجية أو نقولوا الوتيرة ديالو، لأن كما تتعرفوا إصلاح مهم ماشي غير ارقام وتوازنات، وكان عندنا اختيار اننا نسلك واحد الطريق ديال نقولوا تقني باش نجيو بواحد العرض. طلبوا منا الشركاء ان نمشيو في واحد المنهجيه، لانه لابد ان يكون ثقه الجميع باش ندفعوا بواحد الملف اللي صعيب. شكرا السيدة الوزيرة. تعقيب السيد النائب. السيدة النائبة. شكرا السيدة الوزيرة على جوابكم. في الحقيقة إصلاح أنظمة التقاعد مازال فيه واحد الضبابية كبيرة، رغم الوعود اللي تعطاو بأن مشروع القانون غادي يجي للبرلمان في شهر ماي، وهذا الشيء ربما كيساهم في بناء الثقه في هذا الورش الاجتماعي الحساس، حيث اللي كيروج دابا واللي بعض النقابات سموه الثالث الملعون، والمتمثل في رفع سن التقاعد والزياده في الاقتطاعات ونقصان قيمه المعاش. ماشي هو الاصلاح اللي كيطمن الموظفين، بل بالعكس كيزيد القلق ديال المنخرطين والمتقاعدين. وبغينا نقولوا لكم منين كيتزاد في سن التقاعد راه هذا الشيء غادي ياثر حتى على فرص الشغل ديال الشباب، حيث المناصب غتبقى مسدوده مده اكثر. وكذلك الى تنقص المعاش راه هذا الشيء غادي يضرب القدره الشرائيه ديال المتقاعد اللي اصلا كيعاني من الغلاء. حنا السيده الوزيره مع اصلاح تكون فيه الجرأه، ولكن بلا ما نمسوا الحقوق المكتسبه، وبلا ما يتحمل الاجير والمتقاعد بوحدهم ثمن الاختلالات. ونزيدوا على هذا الشيء خاص الحكومه تفكر في تعزيز التقاعد التكميلي باش يكون المعاش لائق، وما يبقاش الاصلاح غير محصور في الحلول المحاسباتيه الضيقه. والمقاربه التشاركيه في نظرنا ما خاصهاش تبقى غير مع النقابات، خاص حتى المؤسسات التشريعيه تكون حاضره، حيث البرلمان خاصو يكون شريك حقيقي. شكرا السيده النائبه. هل هناك تعقيب إضافي في الموضوع؟ تفضل.